السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا بيروتيك افيك ضحى. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. موضوع اليوم غادي نهضروا على الوورد، غنتعرفوا على الوورد، شنو هو الوورد، شنو هما لي باغ ديالو، شنو ممكن لينا نديرو بالوورد، ليش كيصلح. اول حاجه غادي نحلوا لا فونيتر ديال الوورد بهذا الشكل. هذا هو الوورد، هذه هي الصفحه ديال الوورد. غادي نتعرفوا اولا على شنو هو الوورد. غنعطيوه واحد لا ديفينيسيون. Word est le logiciel phare de la suite bureautique Microsoft Office. C'est l'un du logiciel le plus utilisé dans le monde et permet de rédiger des lettres, CV, rapports et tout type de documents texte. بمعنى الوورد هو البرنامج الرئيسي ديال مايكروسوفت اوفيس. يعني مايكروسوفت اوفيس هي اللي نظمت هذا البرنامج ديال الوورد، وهو من بين اكثر البرامج استخداما في العالم. كنا الوورد اننا نصاوبوا فيه رسائل، سير ذاتيه، دي سي في، نصايبوا فيه تقارير، دي رابور، تو تيب دو دوكيمون تكست، كاع انواع المستندات النصيه. دابا ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي باغ ديال الوورد، غنعرفوا كل باغ في الوورد شنو سميتها. هذا هو الشكل المصغر ديال الوورد. حطيت لكم صوره هنايا ديالو. عندنا هاد لا باغ الاولى اللي كنقولوا ليها ميني وورد. هاد الدويويره هادي اللي هنايا بهاد اللوينات كنسميوها ميني وورد. هاد لا باغ هادي كنقولوا ليها باغ دو تيل داكسي رابيد. هاد لا باغ هادي كنسميوها باغ دو تيتر، اي البلاصه اللي كنكتبوا فيها لو تيتر ديال الدوكيمون ديالنا. كل دوكيمون في الوورد كنعطيوه ان تيتر باش كنميزوه على لي زوطر دوكيمون. هاد البلاصه هادي كنسميوها روبون. روبون كيكونوا فيه مجموعه ديال لي زونغل كنسميوهم اونغل دو روبون. عندنا اونغل داكوي، اونغل انسيرسيون، اونغل ميزون باج، اونغل ريفيرونس، اونغل بوبلي بوستاج، اونغل ريفيزيون، اونغل افيشاج. كل وحده من هاد لي زونغل عندها وظيفه، عندها مجموعه ديال الحويجات اللي كنقدروا نقادو بهم الرسائل ديالنا ولا اي حاجه بغينا نديروها في الوورد. هاد لي زونغل كيعطيونا بزاف د الحويجات اللي غنشوفوهم من بعد، كيفاش نقدروا نقادو هاد الرسائل، كيفاش نقدروا نقادو لي رابور ديالنا، كيفاش نقدروا نقادو المستندات، السير الذاتيه. هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله. عندنا هاد لونغل الاخرانيه اللي كتكون عندنا في التحت، كيكون فيها الباج. حنا في اينا باج، بحال مكتوب هنايا 1 sur 1. حنايا في الباج الاولى. هنايا عندنا مو، شحال من مو كاينه سيزيناها في لافو ديالنا. هاد البلاصه البيضاء كنسميوها لافو. الوغ هنايا مو، شحال من مو كتبنا في لافو ديالنا. هنايا لا لونغ اللي كنكتبوا بها كتكون هنايا مكتوبه. عندنا هنايا كاين الزوم، نقدروا نقصوا من لافو ديالنا ولا نزيدوا نكبروها بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. هنايا كنصغرها وهنايا كنكبرها، غالبا كتكون 100%. عندنا هنايا هاد الارقام اللي كاينين هنا، هاد البلاصه اللي هنايا افقيه وعموديه. عندنا هنايا كنسميوها لا ريغل. لا ريغل هذه هي المسطره ديال لافو ديالنا. الوغ من بعد ما هضرنا على لي زونغل، قلت علاش لا ما نبداش لكم بلونغل اكوي في هاد لا فيديو. نشرح لكم شنو يمكن لينا نديرو في لونغل اكوي، شنو هما الخصائص اللي فيها. كنبداو اول حاجه اللي هي
لا بوليس، كل ما يتعلق بالكتابة. عندنا هنايا شكل الكتابة، تيم ديال لا بوليس، كيفاش نبغيوه يكون. عندنا هنايا مجموعة من الاشكال ديال الكتابة اللي نقدروا نكتبوا بها. عندنا هنايا لا تاي دو لا بوليس، كنشوفوا قداش بغينا تكون الكتابة ديالنا. هاد الكبيرة و الصغيرة بحال نقدروا نقولوا كيعوضوا لا تاي دو بوليس. نقدروا نكبروا الكتابة الكبيرة ونصغروها الصغيرة. عندنا هنايا لاغوم باش نيفاسيو الكتابة. هنايا عندنا اونغرا، الا بغينا الكتابة ديالنا تكون اونغرا، كيكون اللون ديالها عاطي كتر، كيبان كتر الكتابة الاخرى. هنايا عندنا ايطاليك، تكون الكتابة ديالنا كتكون مايلة شوية، كنسميوها ايطاليك. هنا الا بغينا نسولينيو الكتابة ديالنا كيف كتشوفوا معايا. هنايا كاينين انواع. هنا الا بغينا الكتابة ديالنا نديروها باغي، تكون الكتابة هكا ونديروا ليها بحال شكل شي تراس هكا فوق الكتابة ديالنا، بحال نقولوا ضاربين على الكتابة. هنايا عندنا لانديس، بحال كنقولوا الاوس، كتكون هكا الكلمه ديالنا وكيكون حداها الرقم، يا كيجي من التحت او من الفوق. عندنا حتى هنايا من الفوق سواء رقم سواء حرف، بحال مثلا ملي كنبغيو نكتبوا مدام كنكتبوا ام وحداها ام اخرى كتكون صغيره، اختصار ديالها. عندنا هنايا موديفي لاكاز، من خلالها كنقدروا موديفيو لاكاز ديال الكلمه ديالنا، واش بغيناها ماجيسكول ولا مينيسكول، الكلمه ولا التكست كامل. بحال اللي كتشوفوا معايا هكا غنربطوا هاد لو تكست كامل ماجيسكول. غنسيليكسيونيو اولا، من بعد غادي نمشيو لهنا غنديروا ماجيسكول، كيولي عندنا لو تكست كامل ماجيسكول. نردوه مينيسكول، غنرجعوا ليها وردوه مينيسكول. الا بغينا غير هاد الحريف ديال الكلمه الاولى يكون ماجيسكول غادي نسيليكسيونيو الكلمه بوحدها. بغيت غير الحريف الاولاني ديالها هو اللي يكون ماجيسكول، غنديرو بروميير لتر دو مو او ماجيسكول، كيولي ليا هاد دبليو هذا ماجيسكول. عندنا هنايا لا كولور دو سوربريونس دو تكست، من خلالها كنقدروا نديروا واحد اللون فوق الكلمه ديالنا. مثلا غنسيليكسيونيو كلمه مايكروسوفت كيف كتشوفوا معايا وغنبركو هنايا، كنعطيوها هاد اللون الصفار فوق منها. هنا كنقدروا نديروا واحد لا كولور للكتابه لا بوليس ديالنا، غنعطيوها كلمه مايكروسوفت اللون الاحمر. كنشوفوا بلي غير كلمه مايكروسوفت ولات في لون اخر على باقي الكتابه الاخرى. دابا ان شاء الله غندوزو باراغراف كل ما يخص الفقرات. غنبداو باول حاجه اللي هي لي بوس. لي بوس هي اشارات او علامات كنحطوهم في اول كل فقره. مثلا عندنا هنايا عندنا عده اشكال نقدروا نحطوهم في اول كل فقره، غير هو لي بوس عمرهم ما كيكونوا وسط فقره او في الاخر ديال الفقره، دائما ما كيكونوا في اول الفقره. غنشوفوا غنتعرفوا على هذا الشيء اكثر في الدرس اللي غنديروه ان شاء الله ديال لي بوس اي لي سامبول. عندنا هنايا نقدروا نديروا الارقام، نعودوا هاد لي بوس بارقام او حروف كيف كتشوفوا معايا. عندنا هنايا لالينيومون ديال الفقره ديالنا كيفاش بغيناها تكون، واش في الغوش دروات ولا تكون سونطري. عندنا هنايا الكتابه ديالنا واش بغينا نزيدوها لا غوش، كنسيليكسيونيو هاد لون هادي، نقدروا نديروها في الدروات، نبقاو كنكحزوا للدروات ولا نبقاو كنكحزوا لا غوش، المهم على حساب حنا الاختيار ديالنا. عندنا هنايا
لانترلين المساحه اللي كنبغيوها تكون بين كل سطر وسطر في الفقره ديالنا. هنايا غادي نشوفوا ترام دو فوند. ترام دو فوند كنعطيو واحد اللوين للفقره كامله ديالنا. عندنا مجموعه من الالوان كيف كتشوفوا معايا، عندنا مجموعه من الالوان كنختاروا اللون اللي بغينا وكنعطيوه للفقره ديالنا. عندنا هنايا لي بوردور. لي بوردور هو نقدروا ندير واحد الاطار على الفقره ديالنا، غنتعرفوا عليه اكثر في الدرس ديال لي بوردور، غيكون درس ان شاء الله ديال لي بوردور. بصفه عامه هنايا كل ما يتعلق بالاورينتاسيون دو تكست الى اخره. غندوزو للستيل ديال لو تكست. كنعطيو للتكست ديالنا مجموعه من الاشكال كنختاروها، من بعد طبعا نسيليكسيونيو التكست كنعطيوه الشكل اللي بغينا. كيف كتشوفوا معايا عطينا مجموعه من لي ستيل اللي هما واجدين. موديفيي لي ستيل، من هنا كنقدروا نبدلوا عاوتاني لا كولور ديال باراغراف ولا ديال لو تكست كامل، نقدروا نبدلوا لا بوليس ديالو. فهاد البلاصه كتمكننا اننا نغيروا في لو تكست. وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى نكون فتكم ولو بالقليل وقدرت نعرفكم على الوورد، قدرت نعطيكم فكره عليه. كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم وقدرتوا تستافدوا شي حاجه. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.